هاي بنات، عاملين ايه؟ النهارده معانا ريفيو عن فاونديشن كاد فان في، وهو فاونديشن هاي اند يعني غالي شويه، وهو فاونديشن بيكليم او بيقول ان هو فول كفرج او تغطيه عاليه جدا. فهنشوف مع بعض النهارده هل هو فعلا تغطيه عاليه وبيثبت وكويس للبشره المختلطه الى دهنيه اللي هي انا، ولا لا. وعلى فكره الميك اب ده ملهوش اي علاقه باللي انتوا هتشوفوه في الفيديو، بس انا نسيت اصور مقدمه للفيديو ده، فعشان كده جيت النهارده اصورها. بس كده، اتمنى الفيديو يعجبكم ويلا بينا نبدا. اللون بتاعي في الكاد فان دي اسمه لايت نيوترال رقم 48. شكل الازازه عامل كده، طبعا شكلها تحفه. انا اسفه لو الاضاءه عامله ريفلكشن في الباطل. الحته دي بتتشيل كده وبعدين بيظهر الحته اللي بيطلع منها الفاونديشن من هنا. خلاص، انا هعمل نص وشي بالبيوتي بلاندر وهدمج النص التاني بالفرشة عشان نشوف هو احسن مع البيوتي بلاندر ولا مع الفرشة. فانا ببدأ زي اي فاونديشن بحطه الاول على ظهر ايدي مش على وشي على طول، وباخد من على ظهر ايدي، حطيت بس 2 بامب، وهبدأ الاول بنص وشي اللي على اليمين بالبيوتي بلاندر. وشي اليمين عاملاه بالبيوتي بلندر، والنص التاني لسه مفيش حاجة عليه. كفيرست امبريشن انا مش شايفة ان هو تغطية عالية ولا حاجة. يمكن عشان بالبيوتي بلندر او يمكن محتاج طبقة تانية، بس هو المفروض ان هم قايلين ان هو تغطية عالية، بس هو مثلا الحباية اللي عندي هنا مغطهاش. هعمل النص التاني بالفرشة واشوف هيديني تغطية عاملة ازاي. هستخدم الفرشة على نص وشي الشمال وهبدأ بنفس الكمية. انا احتجت ازود في التانية فهنشوف دلوقتي. زي ما انتوا شايفين الناحية اللي بالفرشة اللي هي الناحية الشمال التغطية فيها اعلى كتير من الناحية اليمين. فاللي انا هعمله ان انا همشي بنص بامب او حاجة كمان على وشي اليمين عشان بس التغطية تبقى هي بالفرشة برضو. بشكل عام يعني لو عايزة شكل الفاونديشن بتاعك يكون خفيف قوي، الافضل ان انتي تستخدمي البيوتي بلاندر. دلوقتي بعد ما حطيت بالفرشة على وشي كله، همشي بس بسرعة بالبيوتي بلاندر عشان لو في اي زيادات البيوتي بلاندر تسحبها، عشان ما يبقاش شكله تقيل قوي او كيكي او مكلكع في حتت. بشكل عام الفاونديشن ده من الفاونديشنز التقيلة، يعني انا مثلا مش ممكن استخدمه كفاونديشن يومي. بس هو تغطيته عالية وممكن كمان تزودي عن كده لو انت عايزة، بس انا شايفة ان هو كده مكفيني اوي، يعني بديني تغطية ميديوم تو هاي، متوسطة لعالية. هكمل بقية الميك اب وارجع لكم عشان نعمل تشيكنز في خلال اليوم، ونبدأ نشوف على مر الساعات الفاونديشن هيبقى شكله عامل ازاي وهيثبت على بشرتي المختلطة الى دهنية قد ايه. انا كده خلصت الميك اب بتاعي، ولو عايزين تشوفوا اللوك بتاع العين والكلام ده عملته ازاي، انا صورت التوتوريال على الاي شادو ده وهنزله. لو كان نزل قبل الفيديو ده هيكون الرابط تحت. المهم، الساعة دلوقتي 2 وانا تقريبا حطيت الفاونديشن ده على الساعة 12 ونص او حاجة زي كده، فهو بقاله ساعة ونص على وشي ولسه زي ما حطيته شكله حلو قوي. في خلال اليوم هصور لكم كذا مرة على مدار اليوم شكله بقى عامل ازاي، ونشوف هو لسه حلو ولا لا. ابديت سريع يا بنات، انا بقالي دلوقتي 6 ساعات حاطه الفاونديشن وحاسه ان هو لسه زي ما هو، يعني ما اتمسحش ما اتحركش قوي. قربتلكوا عشان تشوفوا. حاسه هنا بس يعني
يعني شكلي بقى دهني شويه هنا، بس ده العادي. اولا عشان انا حاطه هايلايتر، ثانيا عشان انا بشرتي مختلطه، في العادي الحته دي بتبقى دهنيه خلال اليوم. فلحد دلوقتي مبسوطه قوي بشكله وان هو قاعد كل ده. وهعمل لاست ابديت كمان شويه ونبقى كملنا 8 ساعات بيه. طيب يا بنات، دلوقتي الساعة عندي 8، يعني بقالي 8 ساعات حاطة الفاونديشن ده. وهو طبعا انا هعمله على 8 ساعات لان ده اليوم الطبيعي بتاعك في الكلية او في او في الشغل، لكن مش في المدرسة خالص. آه، ف... فانا بعمل ريفيو 8 ساعات على اساس كده، وحاسة ان هو زي ما انا حطيته تقريبا. كل الموضوع ان هو بس يعني بشرتي بدأت تبقى بتلمع شوية، بس انا في العادي كده لاني انا بشرتي اصلا دهنية او مختلطة مايلة الى دهنية. بس بشكل عام الميك اب شكله حلو، والفاونديشن ثابت، ولسه البلاشر والهايلايت وكل حاجة حطيتها على الفاونديشن زي ما هي. فالفاونديشن ده عجبني قوي وهديله 9/10، بس لاني جربت كمان حاجات بتخليني دهنية اقل شوية بيتهيألي خلال اليوم. بس هو عجبني جدا جدا جدا، وتغطية متوسطة لعالية، ممكن اقول ان هي عالية اكتر لو عدتي على الاماكن اللي محتاجة فيها كفرج او تغطية اكتر. وطبعا لو استخدمتي فرشة مش سفنجة. فبشكل عام الفاونديشن ده عجبني قوي، وبرجحه اكتر للمناسبات عن الديلي يوز لانه تقيل شويه على البشره لكل يوم. وبس كده يا بنات، ما تنسيش تشتركي في القناه عشان يجيلك فيديو كل حد وثلاث وخميس، واشوفكم المره الجايه. باي.